تعالوا بقى شوفوا الرز بلبن المعمر في الفرن، حاجة كده تحفة. وأول مرة هتشوفيها من مطبخي أنا. عايزة تاكلي رز بلبن معمر مسكر، ده مسكر يا جماعة مش حادق، عشان في بلاد كتير في مصر بياكلوه حادق. احنا عندنا في الشرقية مفيش حادق خالص، أغلبه مسكر، رز معمر مسكر. تمام. هنعمل رز معمر تحفة وطعمه حلو جدا جدا، هتحسي انك مكلتيش رز معمر قبل كده. نبدأ كده بسم الله ونصلي على الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام. عندي صينية واسعة حلوة كده، انزلي فيها بثلاث أربع معالق من الزبدة في الصينية يسيحوا. فك كده معاكي وروحي نازلة بالرز بتاعك اللي هتحطيه في الطواجن، وعايزة تعمليه في الطاجن أو في الصينية الاتنين واحد، بس في الطاجن بيبقى أطعم بكتير طبعا. لازم الخطوة دي شوحي الرز بالمنظر ده. عندي اللبن طبعا أنا حطاه يغلي، شوحي الرز. الخطوه دي بتخلي الرز طعمه تحفه تحفه، مبيبقاش معجون، مهما زاد اللبن مبيبقاش معجون. هتحطي زي ما قلت 3 4 معالق من السمنه او الزبده، وشوحي الرز طبعا انا غسلاه كويس جدا. انزلي بيه في الصينيه وده انك شوحي فيه كويس قوي. هننزل بالمقدار السكر المناسب ليه، كام قد ايه بقى انا مش حاسبه، مش حاطه بالمعيار. انا حطيت كده بالويم. وبعدين بعد ما قلبت وزودت اللبن بقيت ادوق وازود بقى السكر المناسب زي ما انا عايزه. بعد كده احط كيسين من الفانيليا او نص معلقه من الفانيليا، كل ده وانتي بتقلبي ونار هاديه. تمام كده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وصلتوا معايا لحد هنا ما تنسونيش في لايك وشير للفيديو وسبسكرايب لقناتي على اليوتيوب للاول مره يشوف قناتي. هنا بقى لو عايزه تحطي مكسرات حطي، مش عايزه خلاص. انا حطيت زبيب وجوز الهند في التشويحه الاخرانيه دي. ايوه الريحه بقى بتاعت جوز الهند مع زبيب المكسرات مع الرز بصراحه ريحه تحفه. تمام كده. قلبي كويس قوي قوي وده انك شوحي فيه وما تستعجليش، الخطوه دي حلوه جدا جدا وهتاكلي رز عمرك ما كلتيه قبل كده. خلاص انا هنا اهوت ما شاء الله اتشوح معايا، وبدات تكون كل حبايه الواحده اتغلفت بالسمنه كده، وبقى كده كان تمام. خلاص رفعته من على النار اهوت بالشكل ده. تعالوا بقى نحط في الطواجن. كل طاجن هديله الكميه المناسبه بتاعته، قد ايه؟ حوالي 2 سنتي كده من تحت. وانا معايره الرز ده قبل ما اغسله علشان ما اغسلش كتير او استعمل رز كتير ويفيض مني، بقيت احط في الطاجن الاول وهو ناشف، وبعدين ايه المقدار اللي انا عايزاه، وبعدين لميته كله في الصينيه وغسلته مره واحده. هاجي اجيب حته زبده مهمه قوي قوي وامسحي بيها الطواجن كده بمقدار نص معلقه في كل طاجن كده. حلو قوي عشان ما تخليش حرفه من تحت يبقى يعني بعد كده يتحمر وهو في الفرن تلاقي الحرف بتاعه جميل جميل ومتحمر كده مقرمش. خلاص هحط الرز بقى بالتساوي كده في الطواجن اهو زي ما انتوا شايفين كده. وفي الاخر هساوي الصينيه بتاعتي واظبط الدنيا بقى. انا هنا حاطه اللبن يغلي، اللبن بتاعي لبن بلدي كامل الدسم ما شاء الله عليه، وش قشطه محترم. بصوا اللبن باين من هو نازل ما شاء الله، يعني مش اي لبن بعمل بيه الرز المعمر بصراحه، لازم يكون اللبن دسم وعليه وش قشطه حلو كده او بخيره زي ما بيقول. هزود بقى علشان بقى تلاقي نتيجه حلوه وطعم هايل. وزعي بقى اللبن في الطواجن، هوزعه كده طواجن واديها اللبن المناسب، يعني حاولي ايه املي الطاجن سيبي فيه فراغ 2 سنتي من الاخر زي كده عشان ياخد ايه براحه وهو بيغلي ما يندلقش. وبعد كده زودي اللبن في الصينيه وبالشكل ده. انا هنا كده قلبته كويس قوي وبدوق لقيته محتاج سكر بسيط، فاديت كل طاجن كمان وكل صينيه معلقه ايه سكر. وفي الاخر خالص عليه معلقه ايه، كل طاجن اديله معلقه زبده على الوش كده علشان تعمل وش حلو اول ما يدخل الفرن. طبعا اللبن سخن جدا هيسيح الزبده دي قبل ما يدخل الفرن وهيعمل وش جميل. انا مولعه الفرن هنا بقاله ربع ساعه او اكتر علشان عايزاه سخن جدا جدا. ولعي الفرن يقعد ربع ساعه او نص ساعه لحد ما يسخن على اعلى درجه حراره. نزلي الشبكه تحت خالص خالص وولعي من تحت ومن فوق. تمام كده. هتنزلي الشبكه تحت خالص على اخر رف وولعي من تحت ومن فوق. طبعا هيبقى الارتفاع عالي قوي الشوايه من فوق للبن، بس هو ده المطلوب علشان يديكي الحمار الحلو بتاع الرز بلبن ده.
التحميره الجميله اللي انت شايفاها دي. لو الرز بلبن او الرز المعمر قريب من الشوايه هينحرق وهيتلسع ومش هيدي بصوا هنا كده ما شاء الله، حد خد من الطاجن معلقه، بصوا باظ الشكل. بس هنا جامد جامد جامد. بصي بقى الوش بتاعه جميل. اول ما تولعي الشوايه هتولعي من تحت ومن فوق. الشوايه دوب ياخد لون يبدا يعمل قشره الوش دي، روحي ايه طافيه الشوايه وسيبيه بقى مع نفسه نص ساعه او ساعه وربع. خطير. وبقى تشوفوا وتسمعوا المقطع ده بصوته كده. ده رز مسكر، رز بلبن مسكر يا جماعه، احلى طعم للرز المعمر المسكر. بصي خطير خطير ما شاء الله. وبصي بقى تدوقي تاكلي الطاجن محمر جدا جدا ازاي. دوقي. عايزه اوريكم بقى من تحت. رز بلبن جامد. خلي فيه التحميره دي من تحت. بصي الله على المنظر، يا جمال المنظر. بصي دي كده طعمه بيبقى جامد لما بياخد التحميره دي من تحت. تعالوا شوفوا بقى الصينيه. حلو جدا. الله شفتوا بقى حلو قوي قوي ما شاء الله. اللهم بارك. كان طعمه تحفه تحفه. اعمليه وجربيه بالطريقه دي، مش هتبطلي تعمليه بنفس طريقتي. تعالوا بقى شوفوا الصينيه دي. وادي الصينيه اهي. طلع واحده من الصينيه. الله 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 يا جماعه، الله الله. عايزه بس افرجكم واوريكم من تحت. لما تيجي تعملي رز بلبن او المعمر في الفرن مسكر، خليه من تحت يعمل كده. بصي التحميره دي، يا جمال المنظر. بصوا طعمه هيبقى حكايه. طبعا هو لما يبرد هيطلع خرط. تقدميه كده ولا تاكليه بالخرطه كده تبقى طعمه حلو جدا. احنا ناكل بقى من الطاجن ده بصراحه احلى رز معمر هتاكليه. والجو تلج برد جدا. قومي شغلي الفرن واعملي رز معمر لاولادك زي كده هتدفي الشقه. وما شاء الله هم هيدفوا بقى من الاكله الحلوه دي. استودعكم الله واشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم.